اخوان السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. الاخوان سمحوا لي بزاف على هذه الغيبه اللي غبرت عليكم، كنت مسافر الاخوان وكنت كنقضي شي شغالات. هذاك الشيء ما كنتش كنقدر نصور ونحط لكم فيديوهات، كنت يلاه كنلحق للدار. نتوما راه عارفين العيا مع السفر مع كلشي، كتلحق كتعطي الطيور ياكلوا، كتنقي شويه بحال هكا الا قدرتي تنقي وكتمشي تكا ترتاح، ولا كتمشي عاوتاني تكمل الشغل اللي عندك. هذا ما كان الاخوان، سمحوا لي بزاف ان شاء الله مننا الفوق باقيين جايين فيديوهات مزيونين. كيف ما كتلاحظوا معايا هنا الاخوان كاين الكوبل ديال سبانجل. المده اللي عطيتهم انا كنت عاطيهم سيمانه الاخوان، ولكن طولت لهم على سيمانه. دابا راه كنظن بلي دخلوا في 2 سيمانات، ما حسبتلهمش المده بالضبط شحال. المهم فايته سيمانه ونص ان شاء الله. دابا كيف ما كتلاحظوا معايا غنحيدوا لهم فراقه الاخوان، وغتشوفوا الذكر كيفاش يمشي عند الانثى، راه هايج ولواحد الدرجه اللي كان كيبدا يغني وكيبدا يتسيب لعند الجهه ديالها، هي كتجي حدا الفراقه وهو كيجي حدا الفراقه، وكيبداو يغوتوا لبعضياتهم ويغنيو. الذكر هاج بزاف وانت بحال اللي كنقولوا توحشاتو كانت كتبغي تدخل عنده، ولكن السيباراسيون فارقاهم، ما عندنا ما نديرو الاخوان. نتوما كتشوفوا معنا الذكر راه كيهيج على الانثى بزاف. هاد العمليه الاخوان راه ناجحه بزاف، اي واحد عنده الطيور ديالهم بغاوش يتزوجوا من غير فتره الراحه. فتره الراحه انا ما كنهضرش عليها نهائيا، هذيك فتره الراحه نخصصوا لها فيديو بوحدو باش تعرفوا بزاف ديال الحوايج. كاين الكوبل الاخوان كيكون نتج بزاف في العام، صافي الا ما ارتحتيش هو كيدخل في فتره الراحه راسو، يعني بلا ما كتجي انت تفصلوا على الانثى ديالو ولا تحيد له مبيضه، كيصدق هو مرتاح واخد الراحه ديالو، ما كيبغي لا يتزوج لا الانثى ما كتبغيش تخلي الذكر يلقحها، صافي كتكون عيات الاخوان. ضروري خصكم تخليو واحد فتره الراحه ديال الذكر والانثى فين يرتاحوا، باش ما تهلكوهمش وداكشي ما يؤديش للموت ديالهم. كيف ما كتلاحظوا معايا الذكر كيفاش كيهج للانثى، ما بغاتش تحنيلوها الاخوان، ولكن حنا مخلينهم على الراحه ديالهم حتى يريقلوا الامور ديالهم ان شاء الله، وناخذوا منهم عاوتاني حتى هما زغاليل. وراه كاين الجديد الاخوان، دخلنا واحد الفرخ جديد، هديه ديال واحد الصديق، تشوفوه معنا هنا الاخوان. كاين الكوب اللي نخدموا به الريمبو. الانثى ما كتخرجش نهائيا من البياضه، قليل في كنجبرها برا الاخوان. المشكل باقا ما باضتش، كنا عاطينها اسبوع ديال المده، اسبوع باش نشوفوها واش غتخدم ولا لا، ولكن ما خدماتش. دابا غادي نفرقوها، واخا كنشوفوها في البياضه بزاف. الذكر راه ما كيلقحهاش الاخوان، ما كتخليهش يلقح، هذه كنحضر عليها. زائد واحد الحاجه، الانثى البطن ديالها ما عامرش، كما كتلاحظوا الجهه ديال المخرج راه ما منتفخاش، يعني الذكر ما كيقومش بتلقيح الانثى نهائيا. كما كتلاحظوا معايا هنا غنفتحوا العوش وعاد تشوفوه كيفاش معدل، يعني كتدخل العوش كتبدا تخبش فيه وكتبدا تفرتل ديك النجاره، هانتوما كتلاحظوا معايا، ولكن ما باضتش نهائيا، ما كتخليش الذكر يتزوج معها. غنفرقوها واحد الاسبوع بحال هكا ولا اسبوع ونص عاوتاني، وغنوليو نلاقيوها مع الذكر ان شاء الله ما يكون على الخير. هنا كاين الكوبل ديال سبانجل الزغاليل الاخوان، دابا راه اسبوع ونص باش خرجوا من البياضه كاملين، وما بغيتش نرجعهم البياضه، خليتهم خارج البياضه باش يوليو يعتمدوا على راسهم ويتعلموا ياكلوا. وان شاء الله واحد الاسبوع بحال هكا ونفطموهم. كيف ما كتلاحظوا راه كبروا وراه الصحه ديالهم مزيانه، 3 بهم ذكور تبارك الله. غادي نخرجوا داك الذكر السينامون ونخليو الذكر ديال الدوبل فاكتور في الابيض، وحتى هذا اللي في الكريمي نقدر نخرجوا حيت الكريمي عندي الاخوان. وان شاء الله ديك الساعه غنشوفوا شنو كاينه، واش نقدر نخليه ولا لا. 100% نقدر نخليه على واحد الحاجه اللي غتعرفوها دابا ان شاء الله في هذا الفيديو هذا. المهم داك الذكر ديال السينامون ما غنخليوهش، غادي نبيعوه، غنخليو هاد 2 ذكور بجوج غنحتاجهم للخدمه ان شاء الله الا كتب. ما كتلاحظوا معنا الزويجه راه بحال والو عاد تدخل الخدمه، راه مره كتدخل البياضه كتبدا تخبش فيها، ونشوفوا واش غتخدم ولا غتدخل راسها في الراحه.
هنا الاخوان كاين هذا الكوبل هذا عاوتاني ديال الاوبالين والانثى ديال سبانجل سينجل فاكتور، حتى هي الاخوان باقا ما دارت والو، مع العلم ان الانثى الكير ديال لون الكير كيدل على انها جاهزه، والانثى كتقيل في وسط البياضه. غير دابا المشكل اللي كاين الاخوان هو الذكر ما كيعرفش يلقح الانثى نهائيا، واخا كنشوف الذكر كيطلع فوق منه وكيبغي يبدا يلقحها، ما كيشدش التوازن ديالو وكيطيح. دابا 4 المرات ولا 5 فين شفتها، ولكن كيف ما كتلاحظوا معنا او ما باقي ما داروا والو. هنا كاين هذا الكوبل هذا الاخوان ديال العادي، الانثى وضعت 2 بيضات، البيضه الثانيه وضعتها البارح تبارك الله. هاد الانثى الاخوان شويه حساسه، كنجمع على البيض وكنعطيه لها، يا اما كتاكلو ويا اما كتسمح لي فيه. دابا مبغيتش نجمع على البيض نهائيا. كاين هاد الانثى هذه اللي هي الابنه ديالها، حتى هي راها وضعها 5 البيضات، 5 البيضات اللي دايرهم الاخوان هما كتلاحظوا معنا. 5 البيضات كاملين عامرين، ما بقى لهم والو يخرجوا ان شاء الله. حتى هي ما جمعت لا شي، خليت لها البيض ديالها محطوط في بلاصتو، بغيت نجمعوا لها كيف ما كتلاحظوا معنا. الكروبيون الاخوان حتى هو مازال ما دار والو، الذكر راه كيهيج للانثى وكيبدا يدير رقصات كيبدا يغني، ولكن باقي ما داروا والو. احنا صابرين عليهم ونستناوهم باش يخدموا ان شاء الله، ونديو منهم زغالي في اقرب وقت. ما كتلاحظوا راه سهله، والفتره ديال البداله ديال غايه الريش والفتره ديال الراحه، يعني نورمالمون في هذا الوقت هذه خصهم يبداو الخدمه ان شاء الله. وهنا الاخوان وقعت واحد الكارثه في هذا الكوبل هذا، نهبطوه ونقول لكم شنو كاين ان شاء الله. كما كتلاحظوا معايا هنا البياضه راها خاويه، راه كانوا عندها 3 ديال البيضات الاخوان. دوك 3 البيضات دخلت الانثى هرساتهم وكلاتهم خرجاتهم على برا سيباتهم. هاد الانثى هذه جبتها واجده، ما عرفتش واش هاد المشكل هذا فيها ولا غير اول مره عاد ديرها. المهم لحد الان ما فهمتش واش مشكل ولا لا. عنطيها الفرصه الثانيه، خدمات تبارك الله، ما خدماتش غادي نخرجها حيتاش ما خصهاش هذا المشكل هذا ديرو نهائيا. الكوبل ديال الزبره هذا الاخوان واخا جمع العش، واخا كنعطيه محفزات، كنعطيه بزاف ديال الحوايج، ولكن ما بغاش يخدم نهائيا. كما كتلاحظوا العش كيكون دور وعدلوه مزيان، واحد الساعات كيولي شاعترو كامل. كما كتلاحظوا معايا انثى والذكر راهما في قاع ديال القفص. راه غادي نفرق الانثى على الذكر عاوتاني، وغادي نخليهم واحد المده اسبوع ل2 اسابيع حتى يطيبوا مزيان، وديك الساعات غادي ندخل الانثى عند الذكر ديالها. كاين هذا الكوبل هذا عاوتاني الحمد لله البيض ديالو راه فقص. بالنسبه للاخوان دوك 2 زغالي الكبار اللي كتشوفوهم عندهم، وداك الزغلول الصغير اللي عاد ضفتو لهم، راه كان عندها هذا البيض هذا، غير عطيتو لواحد الانثى حاضنه، عطيتو لها وخرجت البيض فرخ واحد ها هو جبتو لها، والفرخ الثاني باقي ما جبتولاش حتى هو، غادي نحيدو ونعطيه لها باش تكبر الفراخ ديالها. وبالنسبه للاخرى غادي نخلي لها غير البيض ديالها عادي تحضن عليه، يعني باش ما يضيعناش هذا البيض هذا. عطينا هذيك الانثى باش تخرجوا، هذه واحد العمليه خصكم تقوموا بها. والبادا الاخوان كيف ما كتلاحظوا معايا الزوج راه بدا كيوجد، راه بدا كيطراسي في اللون ديال الدرهم، بدا كيطراسي في اللون الاسود عاوتاني فوق الراس، باقي يتبدل الشكل ديالو عاوتاني مزيان، ما يبقاش في داك اللون اللي هو فيك بحال باهت. غادي يعطي واحد الجماليه تبارك الله مزيونه. الانثى هذه ديال الروز راه بدا كيلقح هذا الذكر عاوتاني، وغادي نستقبلوا البيض ديالها في اقرب وقت. غير دابا هذه المره هذه خصها ترجل معنا كيف ما كنقولوا. كيف ما كتلاحظوا معايا الانثى راه البطن ديالها معمر تبارك الله، الذكر هو في قاع ديال القفص. كنا كنتمناو نديو منهم زغاليل في هذا الانتاج اللي كانوا يعطيونا، ولكن للاسف ما عطاوناش. السبب كان الاخوان هو ان الانثى كتنوض على البيض ديالها بزاف، مما ادى لموت الزغاليل وسط البيضه. وان شاء الله المره الجايه ما تعاودش. كما كتلاحظوا معايا الانثى شرسه. اليوم خرجنا الاخ ديالها الاخوان، سارينا شويه، دابا نوريكم فوطوس ديالو. هنا كاين الكوبل الثاني اللي هو الابوين ديال هذيك الانثى اللي شفتوها معنا.
الحمد لله هما كبروا الاخوان الزغاليل ديالهم كما كتلاحظوا معنا. دابا راه الوقيته ديال الدريساج. هذا راه مباقي ديال الصديق ديالي، وكاينه واحد المباقي عاوتاني حتى هو ما عرفتش واش غادي يديه واحد الصديق ولا ناخذوا لراسي غنخليه. المهم هادو اللي مباقيين كانوا وصاوني عليهم الاخوان باش غنخليهم الدراري، كانوا يلا عندهم البيض قالوا لي شري لهم بيكان وباقيهم وخليهم لنا. دابا راه جوج مباقيين وجوج باقي ما شبعوا الاخوان، يعني جوج خارجين وجوج باقي. هاد الجوج الكبار هما اللي مباقيين ومخليهم كيف ما كتلاحظوا، داك الاول وهذا الثاني. وجوج الاخرين الاخوان راه باقيين كيف ما كنقولوا على باب الله، باقي ما شبعوش. اللي بغى شي حاجه الاخوان مرحبا، الا كانوا باقين ما كانوش باقين خليفه على الله، وان شاء الله تكون حاجه جديده. كيف ما كتلاحظوا الفريخات طالعين مزيانين تبارك الله، الصحيحه ديالهم مزيانه. بالنسبه للاكل اللي كنعطيهم الاخوان الزوان والبشنه والزريعه الكتان، الخاص، بيض مسلوق، الجزر، الخيار، التفاح. هادشي هذا كامل كنعطيه لهم الاخوان. يعني ضروري خص التنويع في الاكل باش حتى الزغاليل كيطلعوا في صحه جيده وكيطلعوا مزيانين. هذا الصغير اللي كاين الاخوان اخر بيضه هي هذه، والبيضه الخامسه اللي كانت مات في وسط من الزغلول. كاين هاد الكوبل ديال طائر الزبره عاوتاني الاخوان، حتى هو جاهز للعش، ولكن باقي ما دار والو. حتى هما غادي نفرقوا معاه ثاني، نحيد الانثى للذكر باش يوليو يخدموا ان شاء الله في اقرب وقت. كما كتلاحظوا الانثى راه مره كتبان لي معمره، مره كيبان لي البوط ديالها مفشوشه الاخوان، ولكن غنخلي غنفرق عليه باش هذيك الساعه يهيجوا مزيان. وبالنسبه الناس اللي كانت وصاتني على الزغاليل ديال الكوكتيل اخوان، راه محشم معكم من الاخر. 4 البيضات خرجوا كاملين خاويين، دارت غير 4، وكنت كنتسنى يوليو يعطيونا عاوتاني البيض. ساعات الذكر نتوما كيف ما كتلاحظوا معايا راه دخل في البداله، يعني حتى هذا البيض هذا لا يقدر يحطو، راه يقدر يحطو خاوي. وهنا كاين الجديد الاخوان، سبانجل سينجل فاكتور في الاخضر الاخوان. كيف ما كتلاحظوا معايا هاد الانثى هذه عطاها لي الصديق ديالي الاخوان. مشينا دينا انا وياه شي صخيره ديال الطيور بعناهم، وجبرت عنده هاد الانثى هذه كان غيخليها، وقلت له عطيها لي نخدم بها، وعطاها لي. قال لي هي كادو. انا في الاول قلت له بها لي، ولكن قال لي سير ديها كادو ديالك هذا، مع حكم المعامله اللي كنتعاملوا مع بعضياتنا الاخوان. وهادشي ضروري خص يكون ما بين المواليه التعامل بيناتهم. وبالنسبه لهاد الكوبل الاخوان، راه مات لهم داك الزغلول اللي كان في البني، راه مات، جي جبرتو كيموت، يعني كان الصحه ديالو جيده. واللي كان كبير بعتو، وهو داك الزغلول الثاني اللي كان عندك الكوبل راه نسيت ما صورتوش. كما كتلاحظوا الانثى هي وضعات 4 ديال البيضات اللهم بارك. راه باقا كان كيبان لي البطن ديالها باقي من الفوق، باقا تزيد ان شاء الله البيضه الخامسه على ما اظن. كما كتلاحظوا معايا يعني كوب ملي كيكون خدام الاخوان، يعني يلا كيخرج الزغاليل ديالو كيبدا يبيض عاوتاني تدريجيا. وهذا الذكر ديالنا ديال الدجاج هو كياكل. المهم اخوان، هذا ما كان عندنا في الفيديو هذا. تهلاو لنا في راسكم، نشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. تحيه لكم كبيره، واللي عنده شي حاجه يخليها لنا في لي كومونتير، وسمحوا لي على هذه الغيبه اللي غبرت عليكم. ان شاء الله ما تعاودش، ومن دابا الفوق كاينه غير فيديوهات، وزيدوا دعمونا وان شاء الله ما يكون على خير. تحياتي لكم، بسلام عليكم الاخوان.